अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 87 से शुरू करेंगे। आप लोग मेरे साथ पढ़िएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़ वक़ालू بل لعنهم بكفرهم فقليلا ما يؤمنون بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما كتاب من عند الله ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم مصدق لما معهم وكانوا قبل يستفتحون على الذين كفروا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين فلما كفروا به فلعنة الله على الكافرين ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم